السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم يا شباب؟ اليوم رجعت لكم فيديو جديد بعد انقطاع اسبوع. اليوم ان شاء الله الفيديو يعجبكم. مثل ما شفتوا بداية الفيديو هاي التجميعة الصغيرة يمكن مبينة هياتها بالفيديو مثل ما تشوفون. طبعا هذه الشاشة تمام. هذه الشاشة يا شباب مثل ما تشوفوها. طبعا هذا التصميم كلي انا صممته يعني من الكرتون ومن يعني هاي الشغلات، فان شاء الله يعجبكم. حتى تعرفون اكثر تشوفون شلون سويت هاي القطع، منين جبت هاي القطع، شلون يعني هاي الامور كلها اللي سويتها. خليكم تابعين الفيديو للنهايه. وعلى فكره هاي الحاسبه تقدر تستعملها، او هاي البي سي تقدر تستعملها حالها حال البي سي اللي ورايا، بس مجرد انه فرق بالمواصفات، ولكن تقدر تستعملها مثل ما تحب. فخليكم متابعين الفيديو، واهم شيء ما تنسون اللايك والاشتراك بالقناه، ومشاهده ممتعه. واهلا بكم مره ثانيه يا شباب. بنتكلم عن تجميعه صغيره او بيس صغير، فاكيد 100% راح نختار جهاز الرازبري. طبعا جهاز اللي عندي اليوم الرازبري الجيل الرابع، النسخه اللي عندي 4 جيجا بايت، بي نسخه 2 جيجا بايت ونسخه 8 جيجا بايت. انا مختار نسخه ال 4 جيجا بايت. طبعا بالنسبه لمواصفات هذا الجهاز، صحيح هذا الجهاز صغير بس مواصفاته مو صغيره. طبعا هذا الجهاز يدعم 2 مايكرو اتش دي ام اي. طبعا المايكرو اتش دي تدعم لحد 4K 60 فريم، وايضا ب يو اس بي 3.0 مدخلين، وبي مدخلين يو اس بي 2.0، وايضا يدعم الايثرنت ويدعم البلوتوث ويدعم الواي فاي. وبالنسبه للمعالج بهذا الجهاز فهو المعالج الكورتكس اي 72، والمعالج اكيد كواد كور. طبعا بالنسبه للتصميم رتشت طابعه ثلاثيه الابعاد حتى نسوي تصميم حلو، بس مثل ما شفتوا سعرها $3000، فمو مال طابعه. تمام، نقلس عليه شبيه سيليكون ومسدس. فعموما راح اسوي بالمسدس مال سيليكون، وهاي الكرتون مثل ما شفتوا. طبعا دورت هواية على كيسات، ما لقيت كيسات الرازبري. لقيت كيسات بس شكلها مو حلو، وشكلها ما يوالم ويا تجميع، يعني شكلها بس فقط انه تحفظ بها الجهاز الرازبري. فقررت انه انا اسوي كيس يعني مثل ما تشوفون. وطبعا شلع قلبي بالمسدس وهذا الكرتون مثل ما تشوفون. طبعا كرتون قصقصته وسويت المقاسات المطلوبة، ومثل ما تلاحظون نقلل الكلام حتى تشوفون فيديوهات تونسون بيه. طبعا الجهاز يا شباب تقدر يعني تشغله على اي مجهز بقدرة 5 واط، يعني عفوا 5 فولت. تقدر يعني على شاحنة موبايلك او اي شاحنة تدعم 5 فولت. وطبعا مدخل الباور بهذا الجهاز اللي هو تايب سي. وهذا الشكل مثل ما تشوفونه يا شباب. طبعا من نسوي بيس صغير او تجميعة صغيرة اكيد 100% يحتاج لي يعني مثلا خلينا نقول انه وسيلة تهوية. فهنا بهذا القطعة وبهذا الجهاز وسائل التهوية جدا محدودة، يعني ماكو مثلا تبريد مائي او تبريد غازي. ففقط لقيت تبريد هوائي يحتوي على 2 فان، ومثل ما تشوفوها. طبعا لقيت مبرد هوائي ب RGB، بس للأسف طلبته وصارت مشاكل بالشحن وما وصلني، فطلبت هذا المنتج الثاني. وعلى فكرة يا شباب كل هاي المنتجات الرابط مالتها راح تلقوها بالوصف، اللي يحب يشتريها واللي يحب يشوفها. فعموما هذه طلبتها مثل ما تشوفوها، تجي بها 2 فان، ويجي بها هيت سينك للرام، ويجي بها هيت سينك للإثرنت. طبعا هنا تقدر تربط يعني تربط البي او اي او البي او اي كيبل، وتقدر عادي بدون واي فاي. بس انا بهذا الفيديو راح اربطها بالواي فاي. عموما هذه الفان مثل ما تشوفوها، وطبعا وياها المعجون على شكل مثل ما تشوفون ستيكرز، تلزقها وراها توخر يعني تشيل اللزاق من عنها وتربطها على المذر بورد.
وتأكد انه انت رابط المداخل صحيح. طبعا خليها باخر شي حتى يعني تسهل لك بالكيبل مانجمنت ولا هو ما بي، بس يعني حتى من تخليها بالكفر الكيبلات ما تضوجك. وطبعا يا شباب الرازبري بيه هواي شغلات، تقدر تضيف له كاميرا، تضيف له اوكس يعني اي يو اكس، اي سماعات، تقدر اي شيء تضيف عليه تكستمه مثل ما يعجبك. يعني بيه هواي شغلات، وبنفس الوقت تقدر تنصب عليه اي نظام يعجبك. وطبعا يا شباب من نحكي على تجميعة صغيرة، فأكيد 100% ما نخلي وياها شاشة كبيرة، فأكيد نحتاج أيضا شاشة يكون حجمها صغير. فبالتالي جبت هاي الشاشة، ما أعرف صراحة من أي شركة، ولكن شركة صينية على ما أعتقد. بس هاي الشاشة مثل ما تشوفوها، دورت على هواي شاشات، كل الشاشات اللي لقيتها دائما يجي المنافذ مالتها يجي من الجهة العلوية، يعني منفذ ال HDMI ومنفذ البورت مالت الخاص بالطاقة يجي من الجهة العلوية. فما لقيت اي شاشة حجمها صغير تكون المنافذ مالتها بالجهة السفلية. وطبعا مثل ما تشوفون سويت يعني خلينا نقول كفر للشاشة، او سويت شكل للشاشة. وطبعا صبغتها باللون الاسود، يعني اصبغها حسب ما يعجبك، ولكن انا حتى تتماشى ويا لون السيت اب سويت لون السيت اب لون ابيض ولون اسود. طبعا الكيس والشاشة، الكيس طبعا التصميم مالته استوحيته من كيس من ثيرمالتك. طبعا الكيس عندي موجود لحد هسه، ف يعني حسب يعني شلون نقول مثل تصميمه سويته او قريب اليه، فيعني غلسوا. لان طابع تجيب هاني بالاول بس سعرها $3000 للاسف. What we do here is go back, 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 back. وطبعا يا شباب مثل ما شفتوا العيب بهذا الشاشة مثل ما قلت لكم انه المنافذ بالجهة العلوية. طبعا اقدر انا اغطي الكيبلات والهذا، بس الكفر راح يصير كبير، فاني على شنو فقلت خلي ابقيها من الجهة العلوية. عموما هذا الكيس يا شباب مثل ما تشوفون، وحاولت القي فانات بهذا الحجم بس للاسف ما لقيت، فاضطريت اسويها على شكل رسم وراح اغطيها هنا. طبعا قبل ما اغطيها راح اخلي هذا سويته اني الضوء الRGB شلعته من ماوس قديم، فراح اخليه هنا طبعا حتى بس يعطي جمالية ولا اكثر ولا اقل. اوكي تمام شباب، مثل ما شفتوا قربنا ان نخلص، وطبعا الكيس راح يكون بهذا الشكل مثل ما تشوفون. وهسه اشوفكم الكيس اللي انا استوحيت من عند هذا التصميم. طبعا بالنسبة لبرمجة الرازبري او بالنسبة لنظام التشغيل اللي تريد تنصبه عليه وشلون تشغله، لانه اول ما تجيبه ما يشتغل، يعني لازم تبرمجه وتنصب له اوبريتنج سيستم. فعموما طريقة التنصيب النظام كلش سهلة حسب النظام اللي تريده، ومنزل اي برنامج حرق، وراها خلي الاس دي كارد. وطبعا الرازبري على فكرة لازم تخلي له اس دي كارد، والاس دي كارد دائما تسموها الرام نفسها موجودة بالموبايل، فطريقة الحرق كلش سهلة. انا مثل ما تشوفون يا شباب طبعا صراحة كلش عجبني، خاصة هذا اللون الابيض والاسود ولون الشاشة الاسود.
وهسه حنشوف شلون لعبت عليه الماينكرافت. وطبعا لعبت عليه هواي لعبات، وهذا كان واقف ورا الشاشة دا اربطها مثل ما تشوفون. وطبعا مثل ما قلت لكم انه الشاشة مالته او الكيس نفس الرازبري يشتغل على تايب سي، فاذا عندك اي شاحن مو شرط انه تجيب الباور سبلاي او المجهز القدرة اللي خاص بالجهاز، لان انا جبت الرازبري فقط اجاني وحيدة، الا انت تشتري كيت بيجي وياه مثلا ملحقات شاحن ويجي وياه هواي شغلات. بس انت عموما تقدر على اي شاحن 5 فولت اهم شي، واقل شي 3 فولت، يعني ما يقل عن 3 فولت وما يزيد عن 5 فولت. ومثل ما تشوفون يا شباب، طبعا هاي الماينكرافت لعبت شوية تقريبا نص ساعة لعبت. بصراحة حلوة و very very playable. وما واجهت بها اي مشاكل، ولا صار بها اي لاج، ولا صار بها اي دروبات. فعموما حتى ما كرشت، يعني انا مرات ادي بالبي سي تكرش، هنا ما كرشت ما اعرف ليش. فعموما مثل ما تشوفون طبعا اكيد هي اللعبة هنا محدود والعالم محدود، ويعني مو مثل البي سي، ومو مثل يعني اكيد مواصفات كل ما تكون احسن كل ما تقدر تبني عالم اكبر. فعموما بالنسبة للانترنت يا شباب تقدر تربط الواي فاي وتكنك. يعني اني المذر بورد مالتي البي 450 ما بي واي فاي، وتخيل هاي الرازبري بيها واي فاي وسعرها اقل من $100. ومثل ما تشوفون وتقدر تربط واي فاي، وتقدر تربط ايضا الايثرنت او البي او اي كيبل. بالنسبة للباقي الاتصالات بيها بلوتوث ايضا، بلوتوث جيل 5، وتقدر تربط عليه جويستيكات، تقدر تربط عليه ماوس كيبورد وايرلس. حاليا انا رابط ماوس وكيبورد يعني واير وليس وايرلس. بالنسبة للاستعمال يا شباب، هسه واحد راح يقول ايش تريد تسوي بيها او ايش راح تسوي بيها. تقدر هواي تسوي شغلات بيها. انا بالنسبة لي منصب عليها نظام بسيط ومنصب عليها ماينكرافت، وراح اخليها كشي جمالي يم البي سي مالتي مثل ما تشوفون. وتقدر انت اي يعني اي نظام يعجبك تنصبه عليها، وتقدر اي شيء يعني بيه هواي انظمه، حتى تقدر تنصب ويندوز مثل ما يعجبك. بس انا عن نفسي راح اخليها بصف البي سي مالتي، يعني خلينا نقول شويه تعطي جماليه اكثر للسيت اب، وتعطي شويه يعني رونق اكثر للسيت اب. لنا وصلنا لنهايه الفيديو، اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم. اذا عجبكم الفيديو لا تنسون اللايك، واذا بعدكم ما مشتركين بالقناه اشتركوا بالقناه وفعلوا الجرس. وان شاء الله احاول انزل لكم افكار جديده بهذا الجهاز الرازبري، به هواي شغلات وهواي يعني افكار. فان شاء الله عجبكم المقطع وبس. باي باي.